انا تخرجت وتعينت وصرت مدرس. هسه انا تعينت وصرت مدرس وصار لي سنين ادرس بهاي الكلية وتعينت وما حد يجيني طالب ادرسه خصوصي. زين هاي منطقتنا كلها جهال، ليش ما حد يجيني؟ استغفر الله، خلينا ننتظر بلكة الله جاهل يجيني وادرسه خصوصي. شلونك بيبي؟ هلا بيبي، شلونك؟ بيبي شلونك بالمدرسة؟ بيبي مو زين. ليش مو زين وليدي؟ ما يقرونا. ما يقروكم؟ بيبي هناك معلم يدرس درس خصوصي، خلينا عليه يدرسني بفلوس. اي بيبي اي بيبي، انا ان شاء الله اخذك اليه وبيت خير وتدلل بيبي. بيبي هسه المدرس اللي نروح نلقاه هناك؟ اي بيبي اي موجود. يلا حبيبي حتى اخذك له. يا الله الباب اندق، يمكن هذا واحد جاي عنده درس خصوصي، خل اقوم اشوفه. يا الله منو؟ انا يمه. تفضل حجية. شلون صحتك؟ الله يخليك. وليدي جبت هذا ابني. ايه بلكي الله تدرسه. تعال تفضل يا حجية تفضل. وتعرف. تفضل يا حجية تفضل. ايش خير والدليل تفضل. تعال وليدي. تفضل حجية تفضل تفضل. وليدي مشكور رحمة الله والديك. تفضل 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 حجية، ايش خير والدليل. وليدي هذا ابن ابني المدرسة ما يدرسوه، مدرسة تعبانة، يقول جبته هنا يقول خوش مدرس، يريدك تدرسه، هذا ابن ابني. حجية بيش خير والدليل من هاي قبل هاي، ودراسة مضبوطة 100%، بس حجية أنا آخذ على الدراسة 300، يعني أدرسه دراسة بيها حق ب 300,000. يا يمه شنو السالفة 300 هواي؟ وليدي بعد طيح من 300 احنا حجية مو 300 250,000 يلا. صار يعني هاي وليدي اعطيه اياك يوميا ربع يلمك اياها ويجيب لك اياها. شنو اللي يعني حجية؟ شنو انا ابيع نساتي؟ انا مدرس قدامك حجية. انت مو قلت لي 250؟ اي 250 مو ربع، 250,000. يعني انا ما ادري ربع. لا مو ربع حجية، 250 فلوس، يعني 250,000 مو ربع دينار، ربع دينار مو فلوس حجية. هاي واي هاي. يلا هسه ايش تعطيني انا مو درسه؟ لا زوجتيني. 1000 دينار. 1000 دينار باليوم يعني شهر 30,000، نعم الله. يلا 30,000 تعطيني؟ يعني هسه 30,000 بالشهر. اي حجية 30,000 بالشهر. يلا حجية روح انا اقري ابنك عوفي يمي. رحم الله والديك وليدي. والديك حجية، الله وياك بالسلامة بالسلامة. شو اسمه ابنك؟ ابن حيدر. تعال حيدوري، تعال حبيبي. بابا حيدر عرف لي تعريف السمكة. لا من زمان ذكرتني، ابويا الامس جاب سمكة عطوراته سورية. ولك ابويا يا سورية هاي، قاعد اقول لك تعريف السمكة تقول لي سورية، هسه عوف السورية على صفحة. عرف لي تعريف الحيوانات البرية. تعال ذكرتني بالبرية. البيبي ابرة والله تخيط الا بشدة. لك بابا شنو ابره شنو؟ قاعد اقول لك عرف لي حيوانات البرية تقول لي ابره، بقوم انت مبين عليك تريد تخلي راسي محجر، وانا راسي محجر. قوم يلا قوم قوم. ولا يا بيبيتي. بيبيتي هم اعطيتنا 1000 دينار باليوم وهم ابنها محجر، ادري شنو انا ما تقول لي بس العطلات تجيني ساعة السوداء تعاينت بيها.